اهل الكسل خمسة منظم هذا الزمان البيرده وخسه قبل آيا قبل يختلف عن هسه، قبل آيا قبل يختلف عن هسه. قبل كان الولد ما ينسمع هسه اذا يقعد ابوهم محفل وجلسه. قبل يتحير التلميذ علي لو مر المدرسة، قبل لو مر عليك العوزة خيك جدرك يترسه. قبل لو مر عليك العوز اخيك جدرك يترسه. قبل لو سافرت لبعيد بيتك جارك يحسه. قبل تطلب هدم من عنده وتلبسه، قبل تطلب هدم من عنده وتلبسه. قبل آية قبل وش كثر بي ونسى. قبل ماكو غدر لا بوك لا علسه، قبل ماكو غدر لا بوك لا علسه. قبل لو حكى الشيخ الطايفة خرسه، قبل لو حكى الشيخ الطايفة خرسه. قبل لو هوس المهوال كان واقف فريضة قبالك تحسه، قبل لو هوس المهوال كان واقف فريضة قبالك تحسه. قبل حتى التعيل علين ملح يوقف بعينه ويطمن نفسه، قبل حتى التميل عليه الملح يوقف بعينه ويطمن نفسه. قبل حلوة السوالف عندنا كشياب تقشر بالحكي وتفلس تفلسه، قبل حلوة السوالف عندنا كشياب تفلس بالحكي تقشر بالحكي وتفلس تفلسه. قبل لو راح طارش بيده صوغه يجيب الاطفال السلف وياه ما ينسى. قبل حتى العشق سلطان تصلي عليه وتقسى، هسه تمر على فلانه. قبل حتى العشق سلطان تصلي عليه وتقسى. قبل سرك كبير يطيح ما واحد حكاه ولا نقل عكسه. قبل كانت الفطرة وكان راحة بال ورغيف الخبز بمية انغمسه. قبل لا سامح الله كون واحد مات عليه تلبس هدوم السود كون البارحة معرسه. قبل لا سامح الله كون واحد مات عليه تلبس هدوم السود كون البارحة. هو الباع وبيه يوسف، ها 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 ويه يوسف، هاي ايام الشعب ذيك الباع وبيه.